أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. ما شاء الله. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. ما شاء الله. ما شاء الله. لا يسمعون حسيسها ما شاء الله. وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. ما شاء الله. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا ما شاء الله. ما شاء الله. إنا كنا فاعلين. ما شاء الله. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. ما شاء الله. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. ما شاء الله. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. ما شاء الله. وما